ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غنشوفو ليكزيرسيس ديال نيفيلمون ديريكت باغ رايونمون. الحصص لي فيديو اللي فاتو كنا شفنا الفيديو ديال نيفيلمون ديريكت باغ شيمينمون بسوليكا. اليوم غنشوف باقي لنا واحد لوكا ديال الشيمينمون ميكس اللي كيخلط ما بين الغيونمون ميكس اللي هو شيمينمون غيونمون. اليوم غنديرو نيفيل اكزيرسيس ديال نيفيلمون ديريكت باغ غيونمون. كما كتشوفوا معايا هنا الشيما، قلنا في غيونمون كتكون عندي ليكتور اريير وحده، وكتكون عندي ان سول ستاسيون، ما كنبدلش ستاسيون، كنبقى بلاصتي وكنفيزي لي بوين. الو هنا عندي لو بوين ستاسيوني ديالي، كنفيزي الريفيرونس ديالي هي ليكتور اريير ار 1 لي زيد ديالها اللي هي 100.20 متر، وقرينا فيها 1.357 متر. وفي لو بوين بي 1 قرينا فيها هادي افون هادي اريير، واللي ما بقى كلشي هادشي اللي بقى كاع راه افون، قرينا فيها 1.220 متر. لو بوين 2 0.337 متر. لو بوين بي 3 0.978 متر. هنا بغيت نقول لكم بعدا راه لي بوين غيونمون ما كيتكومبونساوش. باش تشوفوا كارني دو نيفيلمون وتقولوا فين هي كومبونساسيون، ديما لي بوين غيونمون ما عمرهم كيتكومبونساو. مثلا نشوفوا في الشيمون ميكس ما غنكومبونسيش لي بوين غيونمون، غنكومبونسي غير لي بوين شيمينمون، ما كيتكومبونساوش دائما لي بوين غيونمون، ما عمرهم كيتكومبونساو. الوغ كما كتشوفوا معنا هنايا في الكارني دو نيفيلمون عندي لي بوين ديالي. ليكتور اريير عندي غير وحده، قلت لكم راه كتكون عندي غير وحده. ليكتور افون عندي هاد الثلاثه هادو دلتا اش و زد. الوغ بور ديتيرميني لا دينيفلي راه حسبتو ديجا انايا، دائما كتنقص ليكتور افون كتنقصو من الاريير. يعني اش غندير؟ ليكتور اريير ناقص ليكتور افون 1357 ناقص 1220 عطاتني بلس 137. 1357 ناقص 337 1357 ناقص 978. ها هي. قبل ما نمشي نحسب الزيت خصني ندير الكونترول. كيفاش غندير هذا الكونترول هذا؟ غتقولوا لي راه ما كاينينش لي بوين ليكتور اريير. الوغ اش غدير؟ كدير هذيك ليكتور اريير اللي هي هذيك ليكتور اريير اللي عندك وحده، كتضربها في عدد ديال ليكتور افون 1 2 3 اللي هي هذه، كتحطها هنايا وكتمشي ليكتور افون كدير لا الصوم ديالهم عادي، كدير لا الصوم ديال ليكتور افون، من بعد كدير لا الصوم ديال ليكتور اريير ناقص لا الصوم ديال ليكتور افون، كتشوف النتيجه وكتجمع لا الصوم ديال ليكتور افون. خصك تلقى لو ميم مع هذا هو الكونترول ديالك باش مع هاد لا الصوم ديال ليكتور اريير ولا الصوم ديال ليكتور افون. خصك تلقى لو ميم باش تقول باش دوز نقول راه عندي كلشي صحيح، باش ندوز نحسب الزيد. باش حيت دابا الا حسبنا الا حسبنا لا الصوم غنديرو 1357 فوا 3 تعطيني 4071. تعطيني 1357 فوا 3 4071. وندير لا الصوم ديال ليكتور افون 1220 بلس 337 بلس 978 عطاتني 2535. غندير الموان بيناتهم 4071 ناقص 2535 عطاتني هنايا 1536. غندير لا الصوم ديال هادو نشوف واش هي هادي 137 بلس 1020 بلس 379 379 ماشي 349 379 ها هي 1536. هي هادي. هنا كنقولوا الكونترول ديالنا راه صحيح، كندوزو نمشيو نحسبوا الزيد. راه ليا نمشيو نحسبوا الزيد. هنا في الغيونمون راه ماشي بحال الشيمينمون. شحال من ليكتور اريير عندي فيزيت واحد الريفيرونس، فيزيت هذا ومن بعد درت فيزيت هذا وفيزيت هذا وفيزيت هذا، يعني كلهم راه بارابور هذا. يعني الا بغيت ديتيرميني الزيد ديال لو بوين بي 1 غندير هذا زائد هذا ونحطو هنايا. الا بغيت نديتيرميني لو بوين ديال بي 2 غنرجع لهذا دائما حيت بارابور هذا، ما فيزيتش فيزيت غير ريفيرونس وحده. غنمشي غندير عاوتاني هذا اريير وحده اللي عندي، ما عنديش جوج، عندي غير اريير وحده. دونك راه حيت ما عنديش اريير ديال هادي باش نقول راه عندي الزيد ولا المهم، حيت هاد لي بوين هادو خديتهم بارابور هاد البوين هادي
بغيت الزيت ديال هادي عاوتاني حتى هي هاد. دونك الا بغيت الزيت ديال البوان بي 2 اش غندير؟ الزيت ديال البوان بي 2 غندير 1000 غندير 100.20 زائد 137. دونك غندير 100.20 غنزيد عليها 0.137 حيت غنحولها للمتر حيت داك بالمتر غتعطيني هنا 100.337. غنرجع عاوتاني 100 نرجع عاوتاني ل 100.20 زائد 1.020 تعطيني 101.220. دائما شوف نورمالمون هادي راه خصني الماجوري هادي وندير 4 حيت فاتت 5 ندير 4 حيت هنا 2 ابخي دو شيفر ابخي لا فيرغول وهنا خصني ندير 22 صح حيت ما كاينش بالكومبونسي حيت 22 هنايا. غنرجع عاوتاني هنايا 100.20 كنزيد عليها 0.379 تعطيني 100.579. هكا كنكونو سالينا التمرين. ها هما الزيت ديال لي بوان. علاش قلت لكم ديما كترجعوا للبارابور ار ان حيت هاد لي ليكتور هادو عندهم ليكتور اريير وحده اللي هي هادي خدينا منها هاد وهادو هادي اللي معروفه يعني راه الزيت ديالها هادو باش نديتيرميني الزيت ديالهم راه بارابور هاد الريفيرونس هذا. كنتمنى تكونوا فهمتوني اشنو بغيت نقصد لكم هنايا. هاد لي بوان هادو راه بارابور هاد حيت في النيفيلمون ديريكت نشرح لكم علاش كان في الغيرمون رجعنا لهاد. ندير واحد الشيمي هنايا بسيط هنايا سمحوا لي على هاد الشيمه هادي معوجه. المهم الشيمه غير باش توصل الفكره وصافي. هادي هي ار ان ريفيرونس ديالنا اللي معروفه الزيت كوني الزيت كاين وهادي الزيت ما كاينش انكوني. المهم الكتابه ديال الطبيب. الوغ عندي هادي فاش فيزيت هادي ليكتور اريير حتى هذا هو لوسونس ديال الشيمينمون. فاش فيزيت هادي ليكتور اريير وفيزيت هادي ليكتور افون يعني هادي راه خديتها بارابور هاد الزيت هذا. يعني الا بغيت ندير تيرميني هاد الزيت هذا غندير الزيت ديال هذا بلس هاد لا دينيفلي هاد اللي ما بين هادي وهاد باش نوصل لهاد. كندير هاد الزيت هذا بلس هاد ليكتور اريير موان ليكتور افون باش نوصل لهنايا. هادي هي العلاقه اللي كنديرو. وبالنسبه لهادي دونك فاش كنحسب هاد الزيت هذا راه كنحسب هذا عاوتاني كنحسبو بارابور هذا فهمتوا دابا. ولكن في هذاك الغيورمون الا بغيت نديتيرميني هذا راه حسبته بارابور هذا. داكشي علاش كنرجع في الشينمون كنحسب الزيت ديال هذا زائد الدينيفلي كيعطيني هذا عاوتاني زائد الدينيفلي كيعطيني هذا. في الغيورمون لا حيت في الغيورمون كنفيزي بارابور ليكتور اريير وحده وكنمشي كنديتيرميني الزيت ديال كيكون عندي الزيت ديال هذه معروف وواحد البوان هنا ما معروفش كنديتيرمينيه بارابور هذا وكنديتيرميني عاوتاني هذا راه بارابور هذا عاوتاني راه كلهم بارابور هذا. دابا فهمتوا علاش كنديرو في الشيمينمون هكا وفي غيورمون هذا حيت في غيورمون ندير بوان ستاسيوني. هذه هي الريفيرونس ديالي ار 1 فيزيت هادو وفيزيت هادي ديتيرمينيت ال1 بارابور ار 1 و 2 غنديتيرمينيها بارابور ار 1 عاوتاني حيت هي اللي عندي لا دينيفلي ما بيناتهم ما بين ار 1 ما بين ار 1 و 2 هي اللي عندي لا دينيفلي ما بيناتهم. دونك راه خصني ندير الزيت ديال هذا بلوس هذاك الدينيفلي ولا بلوس موان داك الدينيفلي واش لقى 2. المهم حيت لا ستاسيون كنخدمو بارابور ليكتور اريير وحده وهادي فاش كتستاسيوني في الشيمينمون كتستاسيوني هنا كتفيزي لاريير و افون كديتيرميني هادي. فاش كتمشي لهاد لا ستاسيون هادي راه كتعتمد عاوتاني على هادي كتنسى هادي حيت وليتي كتعتمد عليها. داكشي علاش كنديرو هاد الزيت ديال هذا عاوتاني بلوس ماشي كنرجعو نفيزيو عاوتاني هاد لي بوين الاولى. كنتمنى تكونوا فهمتوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.